اطلعي يا شمس، اقول لك اطلعي يا شمس. شلون بيك انت توم تاخرتي؟ تطلع من الصبح. هلا بيك هلا بيك، متاخرت اليوم، شكو ايش عندك اليوم؟ يما يما تاخرت، يما تاخرت على الدوام، يما يما يسخى امك ايش راح يسوي الرجال؟ انت كم مرة حدثتك قلت لا تاخرين؟ تعال بالسبعة. ما ادري والله ما ادري شي، ما ادري بيه كنت نطرت النومة. جزعتني اليوم اقتلها هالمرة، جزعتني. سمعوا اليوم اريد بيض هواية، جانا خطار وريد نجمع بيض هواية، المحصول لازم يتجمع كله اليوم، اريد زيادة عن اللزوم. جزعتونا. يما وين اجيب بيض؟ ما اقدر ابيض من زمان ما بيضة. سمعوا ولك انت ما تبيضين، اذبحك واذبحك بالقفص. شلون بيض؟ انا ما بيضة من زمان. شنو حاطك ضباط جواج؟ احكي لنا ولك. سمعا، انت تبيضين اثنين، وانت تبيضين اربعة، وانت تبيضين خمسة. اريد بيض كان هواية، وانت سمع اذا ما تبيضين اذبحك. ايه يما كم يعني شلون ابيض؟ دبرح حالك، اذا ما تبيضين انا اعلمك. جايكم بعد شوي امركم. يما يما شلون بيض؟ شلون ابيض؟ انا ما اقدر ابيض، ما اعرف. هاي بيضة يما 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 بيضة. بيضة ذهبية، شلون بيه؟ شلون برقعها؟ خلنا نقطفها من الزرف على البيت، نفتك منها. لك ملينا من العيشة، ندور بالزبايل ماكو، جزعنا ملينا نلقط بالزبايل، ندور تفاح وسمك، جزعنا. لك احمد ربك انت، ناس ما لاقي حاويات وانت تدور بالحاويات. حاويات؟ هي اكو حاويات ظلت كلها كرفوها، ما خلونا ولا زبالة. احمد ربك ولك، احمد ربك، جزعتنا. زين حصل هسه سمك بالزبايل. انا بالنسبة لي متعود على الزبايل، عيشتي ظلت على الزبايل، ما عندي غير الزبالة. شنو هاي؟ بيضة ذهب؟ أول مرة أشوف بيضة ذهب، لك ما تصدقون، يا أبوي بيضة ذهب هاي. صديق كذب. شنو؟ بيضة ذهب؟ وين لقيتها ولك؟ يما جاك لقيت ذهب اللي مالتي هاي، مالك شغل. جيبها جيبها البيضة، مو لك هاي، ما السوالف تعبانة هاي. طلعها وينها؟ طلعها يلا السوالف التعبانة ليه؟ ما أدري ما أدري ودعتك ما أدري. طلع البيضة على والدك هسه. جيبها. ما أدري والله ما أدري بيضة هاي، مو سالفة تعبانة. جيبها يلا على السريع، يلا على والدك. يا ابوي يا بيضة سولف عاد، انت بطران، ماكو بيضة ماكو. ماكو بيضة، هاي بيضة ماكو. شنو هاي؟ ماكو ماكو دعتك ماكو. ما شنو هاي؟ ما لقيت هاي، صدق؟ ما ادري ما ادري هاي السالفة البيضة ما ادري وين لقيت. لك عليها هالسوالف، بطل هالسوالف لك بطوط، ترى على والدك. جيب البيضة هاي، جيبها جيبها، لك هاي بيضتي، انا لقيتها اول مرة. هاي مالتي بيضة، انا لقيتها اول واحد، ايش مالك انت؟ جيب البيضة احسن لك، ترى هاي السوالف التعبانة، لا تخرب بيناتنا هالبيضة، احنا كنا قبل حتى بالزبايل، ندور حاويات وسمك وتفاح وكش وكلاشي. تعال تعال جيبها، خذها، هذا ما اقدر اجيبها من عنده. بيضتي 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 بيضتي، يا سلام بيضتي هاي، يا سلام، يا حبيحة واشتري كش وكلاشي. وين اجيب البيضة؟ كما لا. وين البيضة؟ وين راحت؟ طابوق هاي تحول. نعلى على يومك عتوي، خذيتها من عندي. طيح الله حظك. هيا البيضة جيبها. جيب البيضة، يا سلام. تاكسي. الشورجة. هاي سلام، هاي بيضة مالتي، يا سلام، هسه احضمها وابيعها واشتري كش وكلاجة ثلاجة وبيت، وبعد ما ادور بالزباين. الله. بيضتي هاي، بيضة الذهبي انا لقيتها، مو العتو اللي لقاها. شلون طرقاها؟ ياهو واحد بالباب، دق الباب، ياهو بالباب، ياهو. هذا انت؟ هاي جزعت من سوالفك التعبانة؟ لك هاي بيضة مالتي ما اعطيها، شو تسوي؟ لك بيضتي. يا هو فوق، يا هو. جيبها. بويا. راحت البيضة، راحت يا ابويا، راحت علي. ارجع ابو التاكسي. كم مرة قلت لك لا تاخذ البيضة؟ جابوا لك هالبيضة مالتي. مع الاسف لك، مع الاسف، مع الاسف. تقربنا بيضة انا وياك، كنا ندور بالزباب الحوات تحت. لا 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 لا، ما هو لا لا، انا شبير هالسوالف تخبرني ايش مالك؟ ما اصير لك جار ابد.